السلام عليكم شباب، شو صار محدث في جديد قناة جيمنج ابو كرار. طبعا اليوم ماينكرافت، رحلة الى النذر واستكشافه. انا عني وسلم عني وسلم انا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طب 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 طب، قامت تلقلق، ما ادري ليش قامت تلقلق. غير أول مرة، لا مو أول مرة. لا مو شرط، مو شرط. لا احنا عندنا السلام. اوه والله والله أنا. فخامة. والله. هيبة من الله. يا هيبة من الله، على شنو على شكلت اي. شنو هاي يمه؟ علي. دير بالك تضرب هذول، دير بالك تضربهم. اي دير بالك، عبالي قلعة علاوي يشيل كوارتز. اوقف حدا حدا اوقف. ما ليش ما يفتح تصوير، يقوم يعلق يعلق وما ادري. هذا شباب طبعا كوارتز يفيدنا هذا علي مو. اوقف اوقف، خش هذني ما تشتمها. اوه هذا كوارتز. تا شو تريده؟ من عندها بلوكات. اي والله كوارتز شباب، طبعا كلش حلو تصميم ومسبح وصل بيه. طيطي علاوي شو علاوي. عادي عادي عادي، انت مو عندك فوق. نسيت اجيبه. لا يا الله. على شنو هذا الوحش؟ على شنو هذا الوحش علي؟ شنو هذا الوحش بعد هذا تليفوني؟ بالتحديث الجديد. شنو هذا علي؟ هذا نازل بالقاع، استنى استنى، انا اعرف هذول قاتل. لا. ما يدمج علي، ضربته ضربه. يا الله. ما مت علي، انا ما مت. انا ما مت، انا شمرت عليه، هاي مالتي راحت اختفت. علي هذا الوحش اذا قلت له شو يسوي لي؟ يسلمك، لا هذا ما يقتل ما يقتل. يعني عاد قلت له؟ ايه انت ضعيف خطيه، والله حلو ظريف. ما يسوي شيء. ايه حطاب. موت لك بنعطف عليك وعلى اطفالك، يلا. حضر حضر، بس اغراضه راحت من هنا اشوفها، هاي ايه اعطيني اياها مالتي، شمرتها على الوحش وراحت. هاي وهاي. لا هذا مو ملاك. دخل هنا يا اخوي، تعال وراي علي لا نضيع، تعال. طبعا اذا ما لقينا دير بالك تضرب هذول لاني شيك. ها. وحق الله شوف. هو صدق هذا شو هاي السيفين؟ وين؟ والله شفتها، شو هاي السيفين؟ هذا هذول نقدر نشمرهم gold. يا اخي شنو هاي اللعبة تعلق يا اخي والله. حضر. ذهب لقيت. شباب العفو. حضر، اعطيني gold جاي. علي جاي يقتلوني. وينك في قصة؟ ادري من جاي يضربني. هذا زعطوط. شو هذا الزعطوط جاي، شو هذا بالاسم جاي يرميني؟ قتلته. الشاهد حيدر على روحك، لا مو هذا هم اثنين. ها هذا كعرفه علي، شنو بوتاني؟ إيه، بوتو علي وخر عني، شوف تعال وخر علي. عمو مورد القائد، وين هذول؟ وخر قوي اسوي لك، وخر يا دوده وخر. علو هذيك حفره، اصعد فوق علاوي كنا خرج عندنا، جينا هنا ايش عندنا شباب؟ طبعا لقينا قلعه، قلعه وبوابه. يا بوابة. قلعه ما تصير بوابه. انت ما طحت. تعال اصعد على انا فوقك اصعد. يلا تعال امشي وراي عندنا. وين؟ طب القلعة؟ ايه ها وين؟ يلا امشي، وين؟ دير بالك تضربني قبل. هذيك. هاي اوقف، شلون انت لها؟ okay. اوقف، ما اقدر. طوع الذهب عاد نلقى، عاد نلقى diamond. ايه نلقى. راح انزل على وخر. اوقف اوقف. هاي gold العادية. اوقف، ما جبت دو. تعال وراي تعال وراي، لقيت لقيت، تعال وراي تعال، اجاني قاص، تعال وراي. انا اله هاي مهمتي. انا راح هذا جاني هو قدامي صار. اضربه راح راح، شو اسمه هذا اعطتني اياها. اي ما هاي نزلت علي. ترقيت. الثاني في محل النزول. هاي شوف زيت نزله يعني بسيطة حلوة. gold. وقف دمي لو. اقدر انا شوف. اخ على الفع ابد لا تجمع، ايش اسمه؟ شنو؟ ذهب. ليش؟ لا خاي احنا جايين بوابه لو ذهب. علاوي وين البوابة؟ العلاوي. حبه. وين في ال gold علاوي؟ ترى راح نتقاسم الموارد. ادري. جاي يعلق عندي. حتى انا مو لعبه ثقيلة. عالم. هاي قلعه، لو القلعة مرسمينها بشكل غلط. يلا عادي. وينك علي؟ اصعد فوقها ياكو درجه، اصعد. انا والقلعه شباب. طبعا انا لقيتها. والله هاي استونا نلقاها يعني. اي والله. لا كذا. تعال وينك؟ اي والله مو لقيناها استونا يعني، شنو وين؟ علي تعال انزل. تعال روح اتفرع اتفرع. لا لا مو تفرع مو تفرع. مو هاي اكو طريق كله اللي قدام. هاي اتفرع. ارجع. تفرع. رجعت انا. بوع السرعة يا عيال. علي لقيت هذا الذهب، هذا الذهب اللي يطير قلع براسك. لكن كنت امسك. دير بالك تضرب هذول والله. بوع القلعة جبل. هذا حديد لو ولا ايه؟ هذا حديد، قتلته، ما اعطاني شيء. لقيت صندوق علاوي، لقيت صندوق. طيب شباب، لقينا صناديق. هاي شنو؟ صدوق. والله قطعت التصوير بالغلط، يلا. والله ما يخالف، انا اعطيك هذا، اعطيك اياه. لا، عنده. علاوي، لقيت صدل، اول صندوق، ثاني صندوق درع وذهبايه. يفيدنا الذهب، ناخذه. اي. ايه. ناخذ. سوي. لا، نبقى. يما، هذا شنو هذا؟ slime، slime النذر. سلايم، ولك تعال. الصندوق الثالث. حذر. اوه، اثنين diamond، كفو. عندنا diamond ترى. اي، وذا عندنا ثلاثة، اني يعني diamond ما فرحان بيها، ستة. مشي، حذر التصوير. لا لا لا، okay شباب، نكمل الرحلة مالتنا. طبعا صناديق شفناها سوا. صندوق، الصندوق 16 هذا علاوي، يعني احنا صرنا اغنياء شباب. طبعا تصوير، اوه، درع diamond وصدل و iron ودرع iron. انا ما كنت لو شباب، الحظ اسطوري، لا تقلوا له ولا اقول لكم والله. تقول لوت الأم. والله لا، شو ما لوت الام. انا ما لوت، ما اعرف الوت. والله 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 ما شايف هيك حظ، يعني علاوي درع diamond ما اعطيك اياه يصير على الرجاب. شنو مطور؟ نعم، ما مدرع، الدرع ما مدرع. اي يما يما، الرزق قبل اضربه، هذا سلايم، وخر عني بروح جدك. هاي هذا. صندوق، اثنين، شو اسمه حيدر، هذا الاسم يوم حظ. جداحات. حيدر العالمي. اي والله. هذا الاسم هو حظ حيدر العالمي. لو صدق هو الحظ حلو يعني. لا، انا هي اصلا هاي شيء طبيعي، بس انا حظي فقر. شباب، طبعا نكمل بالطريق وقدامه spawner، spawner، لا مو spawner، مو spawner. لا ترى هيك. ايه، مو spawner، مو spawner. طبعا يلا شباب، طبعا هاي علي، هذا انت ملوته. خرجت من وراك. هذا ملوته، ما يخالف، ما انت عند باب رجل الباب. شو اسوي لك جا؟ وقف. شباب، وقف. طبعا تصوير. طبعا لو هواي يتعارك، فاني لو راح صار 8 دقائق يصير ممل. هذا اكل اكل. انت وشنو هذا؟ متت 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 متت، I'm dead، I'm dead، I'm dead، I'm dead، I'm dead، I'm dead. وقف وقف، محصور انا. I'm dead. اللعبة. شباب، لينا وصلنا حلقة، لا تنسون like والاشتراك، see you.